يقول لي نديرها في الشكاره ونديرها في البير، ديما يقول لي نديرها في الشكاره وتكشف في البير.